السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديدة. اولا كنعتذروا على التاخر الخارج على الارادة ديالنا، واللي اول مرة كيشوف القناة، قناة شريف mariage، كنطلبوا منه الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلوا جميع الاشهارات ديالنا، سواء كانت عروض او طلبات. والهدف من هذه القناة هو اننا نلاقيو بيناتكم في الخير وفي الحلال ان شاء الله. وبالنسبة للفيديو ديال اليوم غادي نشوفوا فيه ثلاثة ديال العروض، واللي بالمناسبة بغيت نشكر جميع الناس اللي تواصلوا معنا وعلى الثقة اللي وضعوا فينا وعلى التعاليق الزوينة اللي غادي تخلينا نستقبلوا ونوضعوا طلبات اكثر. وكنتمنى هاد العروض اللي غادي نعرض عليكم اليوم يكونوا خير ان شاء الله. وخليكم معنا حتى لاخر الفيديو باش تسمعوا جميع العروض، واذا لقيتوا شريك الحياة ديالكم سواء في هذا الفيديو ولا في الفيديوهات السابقة ولا في الفيديوهات الجاية ان شاء الله، ما عليكم غير تواصلوا معنا في الرقم المعلن على الشاشة، وطاقم القناة غادي يرد عليكم ان شاء الله ويلبي الطلب ديالكم بعد مراسله صاحب العرض. واللي بغى كذلك تقديم الطلب ديالو يكفي فقط التواصل معنا على تطبيق الواتساب ويخلي لنا audio مطول فيه الاسم ديالو، اسم المدينة ديالو، ويعطينا بعض المعلومات الشخصية ديالو بحال الوزن والطول، الحالة الاجتماعية والمهنه والسن كذلك مهمين، ويخلي لنا المواصفات اللي بغاها تكون في شريك الحياة ديالو بحال الوزن، الطول، المدينة او البلد المقيم فيه، وجميع المواصفات اللي بغاها تكون فيه. وبالنسبة للعروض اللي عندنا اليوم كما قلت لكم هما ثلاثة. عندنا محمد من مدينة الجديدة، وعزيز من مدينة مكناس، وكذلك اسراء من مدينة الدار البيضاء. ودابا غادي نخليكم مع اول عرض مع صاحب العرض بصوته الحقيقي. السلام عليكم اختي، بخير لاباس عليك؟ كنشكرك على هذا البرنامج، بارك الله فيك، الله يخليك، الله ييسر الامر ديالك. كنتمنى التوفيق لجميع الناس. معك محمد من جديدة، 44 سنة، في تسبق لي مزوج ومطلق بجوج الابناء، كيعيشوا عند الام ديالهم. العمل ديالي كندير تجارة الاثاث المنزلي مستعمل. كنقلب على شي انسانه ارملة ولا مطلقه داخل المغرب ولا خارج المغرب. حتى كانت من الناس ديال الشلوح مرحبا، عندها شي عمل ديالها نتعاون انا وياها مع الزمان. اذا كانت شي انسانه بهاد المواصفات، الرقم ديالي 07 67 48 67 13 في الاخر. محمد من جديدة. ما عندي حتى شي بليه، الطول ديالي شي 160 متر، الوزن ديالي شي 60 كيلوغرام، البشرة ديال وجهي بيضاء، الحمد لله. كيف ما سمعتوا صاحب العرض الاول سميتو السيد محمد، مقيم في مدينة الجديدة بالمغرب، عنده 44 سنة، مطلق، جوج ديال الابناء اللي كيعيشوا عند الام ديالهم، تاجر في الاثاث المنزلي، كيقلب على امرأة مطلقة او ارملة ما كيهمش، وتكون عندها العمل ديالها باش يتعاونوا على الزمان بجوج. الطول ديال السي محمد هو 160 سنتيمتر، والوزن ديالو هو 60 كيلوغرام. هادو هما المواصفات ديال السي محمد والشروط ديالو. واللي مهتمة بهذا العرض تواصل معنا عن طريق الواتساب. ودابا غادي نخليكم مع العرض الثاني مع صوت صاحب العرض. السلام عليكم، اسمي إسراء من مدينة الدار البيضاء، سن 40 سنة، عازبة، الحالة الاجتماعية عازبة، سن 40 سنة، الطول عندي 160 متر والوزن 76 كيلو، بدون عمل حاليا. أبحث عن شريك الحياة يكون عازب أو مطلق أو أرمل لا يهم، والرقم ديالي هو 06 52 02 48 86. والله يسر الامور لكل الناس كاملين ان شاء الله. كيف ما سمعتوا دابا، الاسم ديال صاحبة العرض هو إسراء، كتسكن في مدينة الدار البيضاء بالمغرب، عازبة وعندها 40 سنة، الطول ديالها 160 سنتيمتر والوزن ديالها 76 كيلوغرام، بدون عمل حاليا، وكتقلب على شريك الحياة اللي يكون ولد الناس واخلاق ديالو مزيانين، عازب او ارمل او مطلق ما كيهمش بالنسبة ليها. السلام عليكم اختي. السلام عليكم اختي، لاباس عليك؟ هانيه، كلشي مزيان، الصحة بخير. معك عزيز من مدينة مكناس، عزيز من مدينة مكناس، السن 40 سنة، 40 سنة. المهنة ديالو بوتيك، كان عندي البوتيك ديال الحوايج، قلت لي شري، ما كانش كنكمي، ما كانش الشراب، ما كان كمي الحشيش، ما كندير حتى حاجة المخدرات. ومثل الحال الحمد لله. وزني 75 كيلو، الطول 1.55 متر. كنسكن في مدينة مكناس، الدار ديالي ما كاريش وما كراهنش، وكنقلب على شي بنت الناس وتكون من خارج المغرب، واخا تكون فايتاني، واخا تكون عندها 45 43 42 43، من 40 حتى 45 ماشي مشكل، قابل عليها، ما تكونش وحده زوينة وبيضه. وشكرا. كيف ما سمعتوا، صاحب العرض الثاني سميتو السي عزيز وعنده 40 سنة، صاحب متجر ديال الملابس، من بلي تبليه، ما كيشرب ما كيكمي، كيوزن 75 كيلوغرام والطول ديالو 155 سنتيمتر، كيسكن في مدينة مكناس بالمغرب. ومواصفات شركة الحياة ديالو انها تكون كتقطن خارج المغرب، واخا تكون كبر منه في السن ماشي مشكل، غير ما تكونش فايته 45 عام. مهم انها تكون جميلة وذو اخلاق عالية. نتمناو الخير للسي عزيز يلقى شريكة الحياة ديالو بهاد المواصفات اللي بغا، واللي كتنطبق معاها المواصفات تواصل معنا باش نسهلوا عملية التواصل بيناتكم. وبهذا كنكون وصلنا لنهاية العروض ديال اليوم. كنتمنى لكم خير، ان شاء الله تلقاو الشريك او شريكة الحياة ديالكم. وكنعاود نذكركم مرة اخرى، اللي كتنطبق فيه الشروط ديال اصحاب العرض او اللي باغي يقدم الطلب ديالو، يكفي فقط التواصل معنا على الرقم المعلن على الشاشة، وطاقم القناة غادي يتكلف بالامور ديالكم كاملة. وبهذا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو. كنبغي نشكر جميع الناس اللي شاهدوا الفيديو حتى الاخر، وجميع الناس اللي قدموا الطلبات ديالهم ووضعوا الثقة ديالهم فينا. واللي مهتم باي عرض كيلزمو فقط التواصل مع الرقم المعلن على الشاشة، والطاقم ديال القناة غادي يدير الخدمة ديالو ويكون خير ان شاء الله. تلميح بسيط، الرقم ديالكم ما غادي يتعطى حتى شي واحد من غير الناس اللي المواصفات ديالهم كتنطابق مع الشروط ديالكم. واذا كان اي بسالة ولا اي تفليه مع الناس اللي كتواصلوا معاهم، يكفي فقط اعلان على هذا الشيء عند طاقم القناة، وغادي نتكلفوا بكل شيء ان شاء الله. نهاركم مبروك.